اهلا بكم في هذا الفيديو اللي راح نشرح من خلاله كيفية رسم ال character. طبعا ال character او الشخصيات الفكاهية مهمة جدا، يجب على كل رسام او مبتدئ الرسم يجب ان يتعلم رسم هذه الشخصيات، لان تحفز عنده نمو التعلم للرسم، وبالتالي راح يستطيع التخيل ورسم شخصيات اخرى. ايضا ان ال character رسمها سهل جدا، وطبعا تنشأ في الغالب من خلال الأشكال الهندسية، الدائرة أو المثلث أو المربع، مثل ما راح نشوف الآن. الآن راح نجي نرسم دائرة. طبعا الدائرة تكون بهذه الطريقة، وطبعا نرسم خط زائد هذا الشكل بالربع الأعلى أو الثلث الأعلى للدائرة. هذا الخط الزائد راح يكون محور للعينان والأنف والفم. طبعا نرسم دائرة أخرى بهذا الشكل، دائرة أخرى بهذا الشكل. طبعا هذا راح يكون الحاجب الأول والحاجب الثاني. أيضا راح يكون الأنف بهذا الشكل، وطبعا راح يكون الفم بهذه الطريقة. الآن راح نرسم شكل مربع هذا الشكل. طبعا وايضا راح نرسم خط، هذا الخط راح يكون هو الخط الوهمي لمحور العيون، وطبعا محور راح يكون الأنف، وبهذه الطريقة راح يكون الفم. الآن راح نرسم شكل مثلث بهذه الطريقة. أيضا راح يكون عندنا خط بالثلث الأسفل، أيضا دائرة للعيون، دائرتين بهذا الشكل، وطبعا عندنا هنا الفم والأنف. الآن مثلث راح يكون مقلوب بهذه الطريقة، هذا الشكل. أيضا راح يكون عندنا يعني محور للعيون بهذا الشكل، وطبعا راح يكون عندنا هنا الفم وهنا الأنف. مثل ما نلاحظ طبعا كلها أشكال هندسية سهلة وبسيطة تم من خلالها إنشاء ال character. الآن نفس هذه الأشكال راح نطورها حتى نصنع character بتفاصيل أكثر. طبعا راح نستخدم قلم الرصاص لأن راح نمسح بالتفاصيل. الآن راح نجمع المربع مع الدائرة، راح نرسم شكل دائرة بهذه الطريقة مع شكل مربع أو مستطيل بهذه الطريقة، وطبعا الشكل المستطيل راح يكون بهذا الشكل أو المربع، وطبعا راح يكون هو نفسه هذا محور للعيون بهذه الطريقة. طيب الآن راح نطور هذا الشكل من خلال أنه راح يكون هذا هو طبعا الوجه بهذا الشكل. أيضا نرسم العيون، وطبعا نرسم الحواجب بهذا الشكل، الأنف، وطبعا راح يكون هذا هو الفم. هنا طبعا نرسم الأذن، وطبعا نرسم الشعر بهذه الطريقة، وطبعا نمسح. مثل ما نلاحظ أصبح عندنا character. نرسم character آخر راح يكون من دمج الدائرة مع المثلث. هذا المثلث طبعا راح يكون بهذا الشكل، هذا هو طبعا راح يكون المثلث، وطبعا هذه هي الدائرة. جيد. طبعا راح يكون هذا الخط المحور الخاص بالمثلث، راح يكون لرسم العيون، وأيضا راح نطوره قليلا بهذا الشكل. طبعا هذه الأذن الأخرى بهذا الشكل، وطبعا راح يكون هذا هو الوجه. طبعا هذه هي العين الأولى وهذه هي العين الثانية بهذا الشكل. هذا طبعا الحاجب الأول، الأنف. طبعا هنا عندنا الفم بهذا الشكل، مثل ما نلاحظ عندنا تفاصيل الأذن. طبعا أيضا راح نمسح، مثل ما نلاحظ أنه أصبح عندنا character آخر. ناخذ character آخر راح يكون المربع مع المثلث. طبعا هنا عندنا دائرة مع مربع، هنا عندنا دائرة مع مثلث، هنا راح ناخذ مربع مع مثلث بهذه الطريقة بهذا الشكل. طبعا هنا راح يكون مربع مع مثلث مثل ما نلاحظ، وايضا هذا الشكل راح نطوره بهذه الطريقة. هذا الشكل طبعا، وهنا طبعا راح يكون الأذن. وطبعا هذه هي العين الأولى، العين الثانية، وطبعا الحاجب الأول مع الحاجب الثاني بهذا الشكل. طبعا هذا راح يكون الشارب. بهذه هي الطريقة طبعا. أيضا نمسح التفاصيل، نمسح خطوط الرصاص. هنا راح يكون عندنا دائرتين، طبعا هنا عندنا مربع مع مثلث، هنا راح يكون دائرتين. طبعا هذه هي دائرة وهذه دائرة أخرى، دائرتين. طيب الآن راح نجي نطور الشكل بهذه هي الطريقة. وطبعا راح نرسم العين الأولى مع العين الثانية، الحاجب الأول مع الحاجب الثاني، طبعا هذا الأنف، طبعا هذا هو الشعر. بهذه هي الطريقة. طبعا هذا هو الأنف أو الفم عفوا. طبعا هنا عندنا الشارب. وطبعا راح نمسح التفاصيل الزائدة اللي هي تكون بقلم الرصاص. طبعا مثل ما نلاحظ انه ال character مهم جدا وايضا بسيط بالرسم، يطور عندنا المخيلة بكيفية رسم أماكن الوجه بأماكن معينة ومتنوعة، وأيضا ينمي من مهارات الرسم. إن شاء الله راح تكون محاضرة أخرى نشرح تفاصيل الجسم مع تفاصيل أكثر دقة بالوجه. نلتقيكم بمحاضرة قادمة بإذنه تعالى.